الله يمسيكم بالخير. اليوم في ضيافة أخوي الغالي راعي النواميس فهد بن عبد الله بن غنيم. الله يمسيك بالخير. مرحبا. ما شاء الله تبارك الله. مرحبا. الجوائز والأوسمة وعوايدك أنت وربعك وبني عمك. ما شاء الله تبارك الله. ما شاء الله ما شاء الله. ما عليك زود ومرحبا ومسهلا. ما انت ضيف انت. ما يحتاج نضيف فيه جعله ما يخلى منك. انت راعي المحل. تمت بيعة البكرة ضغط. صحيح. البكرة الصفراء اللي طمت الشوط في جزيرة العطاء. صحيح. راحت على حظ من؟ راحت يا طويل العمر على حظ الزيادي. يستاهل. لتيبي بن جدعان. صحيح. يستاهل وراعي زين ويرخص المال للزين. زين يستاهل. طيب نبي تعلمنا بالمبلغ إذا ما عليك. تجاوز المليون؟ لا راح فوق المليونين. هو راح بس سم. ما اقدر والله. الله يبارك لزياد يبها ويعوضك بخير منها ان شاء الله. الحاشي طيب. يرزقهم. وش اساس البكره؟ بنت هداج بن بدن. اي. وامها عند مبارك بن بنيان. اي. واتفاوض انا وياه والله البارح نتفاوض على اخوها من امها. اي والله. وللحين ما بعد صار شيء ونحضر. طيب. ان شاء الله نتأين لها وجودها. طيب الفترة الأخيرة أنت دخلت عالم المزاينات ما شاء الله تبارك الله. أنت ما صدرت زين وبعت، أنت دخلت وفزت حققت كأول مشاركة لك. توعدنا الزمان الجاي في شيء إن شاء الله. بس ترى من أول ما تأسس مزاين جزيرات العطاء وأنا أدخل. إيه. أرقام يعني الأول ما خذيت بس الحمد لله فضل من ربي. المزاين هذا الأول ثاني ثالث. إيه. سادس عاشر الحمد لله توفيق من رب العالمين. وهذه كلها توفيق رب العالمين. الوعد أبشر بعجب عينك. أنا العام صرحت في القيض على ضغط. إيه. واعلنت من شهر 7 قلت لهم الوعد جزيلات العطاء قبل المزاين ب8 شهور. إيه. قلت الوعد جزيلات العطاء اللي عنده حاشي قوي ولا غبيت. إيه. قلت شوط الصفر الدق اللي يمدي له، اللي يبي يشتري واللي يبي يرتب. يعني متحدي يعني. تحديت وخذيت. وعز الله. لا وسكرت الشوط خذيت الاول ثاني. ما شاء الله تبارك. وقصة زعامة يوم شريتها ترى قبل المزاين يمكن بشهر ولا حوله. يوم ضغط جاها وعكة صحية قوية جدا. بغت تموت يعني الحاشي بغى يموت. ما شاء الله. اي والله. الحمد لله الله فك له. ورحت ابغي احتمل الكلمة. رحت ودورت حاشي على مستوى ضغط وحضرت به وحققت الثاني. وجات الثاني وراها الحمد لله. الله عافاه ضغط وشالت. طيب ودخلت الشوط وروحت. ابو فالح انت تشتري على نظرك ولا تشتري على نظر غيرك؟ لا على نظري طالع. على نظرك. ما شاء الله. يصلحني. طيب اللي اعرفه انا ويعرفه الكل انك من قناية المجهم. احبها كحب دعوة. ليش يوم دخلت المزاين دخلت بالملاويين ما دخلت بالمجاهيم؟ والله يا ابو فهيد مجاهيم عندي مسكتها اخذت رابع واخذت عاشر الحين انا اللي نعرفه انك انت قناي مجهم من يوم ظهرت انت وانت بعلمك. وش اللي خلاك تحول على الملاوين؟ الله يشهد اني دورت حاشي شوط ما حصلت. تدخل بالمجاهيم. دورت وللحين ولا ساعتك ادور. وفي مشترى ان الله تمها. ان الله سهل شوط المفاريد. فيه من يقول ان ابن غنيم داخل الملاوين لانه اسهل له من المجاهيم. لا غير صحيح الكلام هذا. والله مو بصحيح. جاء كقوه وبيع جاء في الملاوين. انا اتحدى اللي يقول ذا الكلام مو بصحيح. لا لان غزاره الزين في الملاوين اكثر من المجاهيم. الملاوين اكثر من لون تقدر تحقق فيه. لا بالعكس ترى لكن المجهم صعب. لا بعلمك ترى. وفيها باطله مجاهيم مسكرين الاشواط. شوف ما علينا منهم. والله ما علينا ان عينت الزين. احنا الحرم نحضر به وندحمه وناخذ ما علينا منهم. كفو كان بقاصد لا يد ولا. لا هي بس على ما قال. لا اقول انا ما اقبض الريال ما اقبضه. والله كفو. السوق ما عندي مشكله. والله كفو. الحاشي اللي
ادري انه بيروح بس سوق الدراهم من دون. العام انت كنت نجم جزيرات العطاء بلا منازع وبحديث الجميع، حضورا بالزين وحضورا بالتواجدك وحماسك، عز الله اضفيت على هل فيه امل ان نشوفك في الصياهد؟ السلام عليكم. عليكم السلام. شوف طال عمرك، مرحبا شوف طال عمرك، بخصوص جزيلات العطاء، ايه انا اكبر ناموس حصلته في جزيلات العطاء مش الفوز، والله مش فوز ميدان، ايه فوز حضور كل مطلق وحمر عين وشيخ شداد حضروا في ذا المكان. عز الله هذا اكبر ناموس عند ابن غنيم. تستاهل والله. ولا لا طيبك طال عمرك ما هذا يعني انا اتكلم من اليوم لين هذا بيغدي رصيد عند ابن غنيم. بس فوز الحلال بهايم فازت فرحنا معها 5 دقائق، وإن ما فازت بصرة تعودنا واخر. يعني شواشك مو بعشان فوز الحلال، علشان فوزك ما كان شواشك في المزاين جزيرات العطاء اللي كل تناقله ما كان علشان فوز الحلال، كان علشان حضور. والله العظيم انها اتلى علمي بها، لا خذت وشاحه وركبت موتري انها اتلى العلم بها. إيه. حرام بالله انها الشواش والحماس، ان حضور كل مطلق وحمر عين من بني عمنا ومن رفاقاتنا، شيوخ شداد مو بشيوخ. تستاهل فعل وشداد. هذا اللي نومس ابن غنيم. سؤالي ذا الحين انت ما جاوبت عليه. سم انا اقول لك كان حضورك في جزيرات العطاء النسخه اللي راحت هو الطاغي، ما شاء الله تبارك الله، الكل تحدث عن حضورك وعن حماسك وعن هل بنشوفك في الصياهد؟ ان شاء الله ان عينت الحاشي اللي بيروح بالصياهد بيروح رقم يعني واحد. حلو بيروح رقم واحد. ايه. انا والله النية هي ضغط انها تحول في الصياهد. طيب. بس جاها زبونها وخذاها. طيب. ربي يبارك. انا ابد سب العتيبي يستاهل بن جدعان يستاهل. اي والله يستاهل هو ربعي. طيب انت الحين فتحت لي باب سؤال ثاني، يعني مستوى الزين في الصياهد اقوى من مستوى الزين في جزيرات العطاء؟ لا ما يقاس بذا الشيء. انت قبل شوي تقول. لا انا اقول لك لو عاد ضغط موجوده انا نيتي انها في الصياهد ذا الزمان. يعني وانت تراهن عليها انها بتكسب الاول يعني؟ تروح شوطها. تروح الحمد لله. بقول لك حاجه. يعني أنت عارف اللي مسيطرة على الأشواط اللي هي الشرقية، جعل ربي يبارك له. هين عاد الشرقية هذه ماركة. بعلمك عند أخوي وأملكها أنا يا ابن غنيم أملكها لأنها عند إخواني. تستاهل أبو حمد. سمعت؟ مروحة هي في الجل الشرقية وبتمسك. لو أنا النية إني باجي قلت لأبو حمد، قلت له هذا الزمان إن شاء الله نحول بضغط وخليها تمسك مكان الشرقية. طيب ليش يعني انا ما ودي عاد احرجك بهذا السؤال، لكن عاد انت فتحت ليش ما دام انك كنت تبي تنزل الصياهد بعتها على بن جدعان؟ والله شوف الحاشي مو مترقع ايه في وعكات صحيه حقت الحاشي يعني ذليت عليه يعني. ذليت عليه والله ذليت عليه. ايه بعته من خاطر والله مو مجبور ولا لا والله. لا ان شاء الله. خاطر جعل ربي يرزقهم ويربحهم عدد وبره يا رب. طيب في شيء قريب في مستوى ضغط ولا اقوى من مستوى ضغط؟ ابشر بسعادك. وجهك اول السعد. في شيء ابشر بماركه جديده، مو بجديده عشان ما هي بجديده، ماركه طيب مكتسحه بقوه بعد. كنا سمعنا ان ابن ايان له تدخلات وله آراء وله صولات وله جولات. هو جعل عمره طويل أبو محمد. هو راعى النظرة الثاقبة. يستاهل. أبو محمد ما يحتاج. مساك الله بالخير يا أبو محمد. مرحبا ومسهلا أبو غيث. هذا اليوم مبارك طال عمرك. ايش رايك بإنجازات أبو فالح؟ والله ما يستغرب. ايش رايك بنواميسه؟ ايش رايك؟ ما يستغرب أبو فالح راعي نواميس وراس طيب وحموي ولا يستغرب من العلم الطيب. احنا حضرنا معه وطيرنا والله، حتى الحلال ما شفناه والله. ايوه مع الحلال ما شفناه. كنا كله من طيب. بالله نمسكه ونركزه نبي. في شيء جديد يا ابن ابو محمد؟ كلام طيب الجنه والسلامه. العلم زين ان شاء الله، كل فعل طيب ان ابشروا به، لكن كل شيء في وقته زين.
يعني في وقت زين ما تبكر بالوقت ذا علشان ها المفروض ان كل شيء يجي على وقته. ترى التصاريح والحماس ما تدري يمكن تصرح بحاشي طيب يموت يصير له شيء يمكن ما هذه اقدار. العام صرحنا من شهر 7 يوم اقول حولوا على ضغط ابو غنيم وبغت تودع قبل مزايم 7 شهور او 6 شهور اي ويتحدى ويستاهل تحدى على ناموسه وخذاه ولا غشهم عطاهم مهله 6 شهور قدام قال ترى رجال بينت وجهي ما غطيته. طيب ابو محمد عندك شيء قوي ان شاء الله نقدر ان شاء الله باذن الله بتصفطه لابن غنيم؟ اي شيء طيب بسطه لابن غنيم حتى لو جاء واحد بيفوتك اكثر من ابن غنيم قيمتها دبل والله. اي والله ابن غنيم مخو طبعا بيض الله وجهك ناموسنا واحد ما هو ابن غنيم الحالي ناموسه طال عمرك اللي الرابع هو عمه اللي يغلونه كله. بيض الله وجهكم كلكم وجعلكم تسلمون. اقول ابشر بجديد ابشر بجديد في شوط من الحين. احنا شهر كم الحين؟ احنا في 4 في 4 شهر 4 والمزاين شهر 1 في شوط وبعلن وش الشوط اللي بدخل فيه. في حاشي في ماركة الزايدي جايه. ايه الماركة اللي انت شفت بعيره عبد الله بن الشيخ ابو حمد. ما تقول الزايدي معروف خلاص هي ماركة معروفة. بنت الزايدي انت خابر يوم جات باقي على المزايا يمكن 20 يوم مسحوبه من تحت عز الله. وخبرك لا عاد جينا نبي نركب عليها رضاعه ولا ركبت وامتحق الحاشي ولا ودسمت معها في المشترى جاء الثالث داحمت بنت الزايدي وان الله احياني يا زمال جاي يغدي لها علم وهو بذا العلم. وفيه فيه حاشي على الزايدي ان الله احياني ان الله احياني يشوطها انه مسكر من الحين ان الله احياها ان الله احياها والله اني يشوفونها في الميدان والله يشوطها ان ما تروح قدام خشمها ناقل ان شاء الله. ان الله احياني باذن الواحد. خذ التصريح من الحين. ناخذ منها صوره ولا ابو فالح؟ لا موجوده هذه في شبكه ولا حد تبي مفاجاه يعني؟ لا ما حد بشايفها لين قبل المزاين. لا بعطيك قبل المزاين ب20 يوم والله ان نخليهم يشوفون. قبل المزاين ب20 يوم انا ضغط قعدت قاموا الناس ينزلوا لها ولا عينت خير والله ما عينت خير والله ما عينت خير. انها بغت تودع الله اللي احياها. بس هذه موجوده وانا الحين اتحدى. انا من الحين من اليوم يوم الجمعه تاريخ كم اليوم؟ احفظ ذا الفيديو محفوظ 19/4 فيه شوط والله العظيم ما حد يجي قدام خشم. ان الله احياني بمشيئه الله. قول ان شاء الله قول ان شاء الله. ابشرك شوف حضر بحاشي نظيف وحاشي طيب وحاشي ساسه ماركة زايدي روح. طيب زايدي يلهب الخصم زايدي يشوي الخصم لا هو اي نعم. اسمعني سم جزيلات العطل المزاين اللي راح كيف شفت العبث في المزاين؟ بيض الله وجيهم بياض الشحم اللي يحذفوا لهم فوق 750 عباث يعني موجودين يعني. ايوه بس لهم بالمرصاد اللجنه لهم بالمرصاد. يا اخي ادخل نظيف يا اخي خليك كوكي ادخل نظيف مع الرجدي. ليش وش اللي حادك على ذا العبث؟ يبي الناموس الناموس بعبث وش سوي؟ من لحيته بل يحتال. لا وش تحتال في بهيمة مسكينة تتعبد هوي. الله المستعان. اي والله الله المستعان. يعني الجزيلات العطا حاربوا بيض الله وجيهم. هذا اللي بقول لك حاجه. شوف انت تشتري لا قلت شيء قلت تو ظاهره من مزاين جزيلات العطا دق الرجل يدفعوا فلوس دقوا الفلوس صح. ما قال لك بروح ابحث ولا بروح اسوي والله ما يقولون لك كلمه بس قل ايه مخلصه من جزيلات العطا توها خالصه. عموما مزاين جزيلات العطا في غنى عن شهادتنا ولكن للامانه كان مزاين اكثر من رائع بالمشاركات وبالاسماء وبالتنظيم. نشكر القائمين عليه صراحه. لكن حنا يا ابو فالح ولا ما انت الربع نبيك توعدنا انك تتواجد في المزاين الام هذا المزاين الكبير مزاين جائزه الملك عبد العزيز. صدقني ما ترى منا بعاذرين. انا اتمنى من اللجان انه يغدي فيه وقت يعني. شوف مزاين الصياهد على مزاين قطر فيه ضغط ما كلها متقاربه بينها وبين 20 يوم وش عاد تبي 20 يوم ولا حول شهر؟ ما يمدي فيه الحلال يختل. حاشي مزاين هناك ينضر شله هنا ورجع هنا ينتهي الحاشي الشل مصيبه يا والله. يعني وش مقترحكم طيب يعني؟ اقترح ان يكون الوقت واسع شوي
واسع. طيب هذه رساله للقائمين على جزيرات العطاء انهم ياخرون شوي المزايا. يكون بينهم محمد يكون بينهم اقل شيء 3 شهور. اقل حاجه 3 شهور واجد. شهرين الوقت علشان الحاشي اللي بيشل من قطر ويشارك هناك ويشل وبيرجع، هذا بيتعب، يبي له فتره يتعب. مسافه ما شوي، والحاشي لا شل يمغث وينقط وينفضخ. طبيعي ان الحاشي اللي بيشارك هناك وبيجي هنا بينقص. يعني ابو فالح وابو محمد توجهون رسالتكم للقائمين على مزايا الملك عبد العزيز وجزيرات العطاء انهم ينسقون فيما بينهم، يصير فيه وقت كافي للمشاركين، يخدمون المشاركين مش لنا احنا، يعني ان احنا اللي احنا للجميع يعني للجميع. طيب يا ابو هيل، الدليل طال عمرك بكرت بالنادر السعوديه ما اخذت الاول هناك، بكره غنيه عن التعريف. شلوها طال عمرك من الصياهه اطول الامارات. يوم جت هناك جت الثاني وهي ما حلحت. من ايام ظهرت لين ولا يبحث. يعني انت بس الشل ضرها. انت تشوف ان الشل هو اللي ضرها جدا. جدا. خلاص ان شاء الله انهم بيقصرون من كل خير قريب. ابو فالح الله يعطيك العافيه، والله يبارك لك في حلالك ويشر مالك وعوايدك النواميس ولا غريبة عليك، ونبيك على نبيك على ذا المنوال، نبيك على ذا الوزنه. ابشر بسعدك. ان ترى المزاين اذا ما فيه حماس وما فيه تصاريح وما فيه من الحين اصرح والله كف، والله من الحين اصرح والله كف فيها اشواط والله العظيم، والله اني يبطون هم وراء ذيلها ما يجون عند خشمه. بسعدك وفقك الله ان شاء الله وياك. اذا دام المزاينات كذا بالنظافه هذه والله يا العباد هنا قاعد يحوس عند البوابه اللي هو قابلها. خليه يولي ابو فهد ادري الشوط اللي بيجي فيه ابن غنيم ان هلا مو مرتاحين، انهم في قلق لين تنتهي. والله هذا والله كفو والله كفو. ابو فالح طال عمرك رجال، طال عمرك ما يرضى بالشيء الوسط. ولا دخل في مجال يبين يقفل الشوط اللي هو بيدخل فيه يبي يقفل خلاص. يا سلام طال عمرك من طيب راسه ومن حميته ومن حبه للبل بعد. حبه له للبل. شوف الرجال اللي يجي يشارك ويطلع ما حد درى عنه، هذا شوف. والخساره نتيجه مثل الفوز هو الاجتماع، وابن غنيم حتى لو ما حقق الاول حققها بحضوره وبجمهوره اللي حضر، فما بالك عادهم حقق الاول. كون جمهوره وكون قاعده كلها في وقت وجيز وفي بدايه. الجميل انه طال عمرك وكون له شيء بعض الهزينات اللي زين 8 سنه ما اخذ الدعم ولا اخذ الاعلام اللي خذها. صحيح الله يوفقه ويبارك له. هذا دل على صمالته وعلى طيب راسه. يستاهل، ما بغريبا عليه. من ربع صميله واهل ابل ومواقف طيبه. ما عليك زود والله يا ابو فهد. شوف حالات المزاينات، التصاريح والحماس، هذه حالات المزاينات، التحديات بدون ما الرجال كلهم فيه حقه، كلهم فيه. اذا جينا في رؤوس الرجال فكلهم فيه قسمه، بس احنا نتكلم عن بهايم ما بهايم، تصاريح بهايم صحيح، نصرح على بهيمه ما هو الله يجعل التوفيق. ومزاين ما يجي فيه حماس ولا يجي فيه تصريح، يقعد في بيته ويمسي ابرك العاده. هو امرأ اذا ما يجي في تحديات يجي ما فيها مزامط صح ولا؟ طيب وش ردة فعلك قبل انا طلع لي سؤال، ردة فعلك لو خذيت انت الثاني ولا الثالث اللي انت بتحديهم فازوا عليك، ايش بتكون ردة فعلك؟ بسيطة عادي. وشو فايزين عليه به؟ على ابلهم ببكارهم بناقة. هي كانها بالله على البل. بيض الله وجهك. بيض الله وجهك. بيفوزون علي واني بتاثر من ذا الفوز. انا علمتك في اول كلامنا اقسم بايات الله يا ناموسه اني ساعه مركب موتري وادق سلف واحرك اني سجيت منه. ناموس وانا اخوك حضور المطاليق اللي مثلكم شرواك بيض الله وجهك. بسيط. بيض الله وجهك. هو مهرجان واحتفال ويتجمعون المطاليق كلهم وتستانس مع اخوياك ومع ربعك ومع رفاقتك ومع هذه حالات المزاين. لا في الشبوك وفي الاعلانات بسيط. بيض الله وجهك. كلمه اخيره طال عمرك تبي تقولها شيء؟ قول بيض الله وجهك يا ابو بهيد، مرحبا بكم وسهلا في محلك، ارحب بك في محلك يا ابو بهيد. اي والله انت وابو ابراهيم والله يحييك، الله يطول شرفتونا ونستونا، الله يشرف شانك. انتم اهل المعروف والله العظيم يا كل رجال انه في خير انه لا جاك انه هو راعى المعروف.
وانتم والله انكم اليوم اهل المعروف. الله يبيض وجهك ويجمل حالك ويرحم والديك ويرضى عليك ويجعل التوفيق والنواميس فالك وانت من هذا. بس انتبهوا الزمان الجاي انت خلاص تحذير. وصل ما يعطونك تحذير قبل الامطار وقبل الفيضانات. ها انا اعطيك قبلها بيومين ثلاثه. اسمع احنا اجل بنسمي ابو فالح بنلقبه بفيضان جزيلات العطاء. والله بس اقول لك من الحين والله الاسم اللي جبته من الحين والله العظيم ان شاء الله ان شاء الله باذن الواحد الاحد ان شاء الله. يا فيها اشواط اني يتحلمون فيها على هم مرقود ما عاد عينوها. هم مستانسين العام فيها اشواط روحت ما دخلت فيها انا. ذا الزمان فيها. عسى الله يوفقك وياك الله يطول عمرك.